يا حبيبي يا بابلو باين عليه وصل اهو. يا حبيبي يا ادهم، يا حبيبي يا حبيبي يا ادهم، يا ترى انت فين يا ابني؟ لقيتوه؟ ابدا ملوش اثر، موبايله مقفول. اكيد فصل من كتر ما اتصلت عليه. هو ما يردش ليه؟ حد زعله في حاجه؟ ابدا والله يا ابني. انا لفيت عليه عند اصحابه، ما حدش شافه النهارده، والاستاذ خضير قعد يدور عليه وراح عند السنتر اللي هو بياخد فيه الدرس. انت عرفت ايه اللي حصل لشريف؟ عرفت. انا عايزه ابني، عايزه ادهم يا سيد، عايزه ادهم. اوعى تقلق يا ام سيد، هيبقى بايع عمره اللي يمس شعره من اخو سيد بابلو. انا مش عايز شبر في الحاره والمنطقه الا لما تدوروا فيه. يلا يا سيد، احنا هنفضل في الزحمه دي كتير. الله، انت مش عايز تعتر على صاحبك ولا ايه؟ ايوه بس انا زهقت. هانت خلاص، الزحمه دي تفك وهتلاقينا قدامه على طول. ماشي، خلوه. ايه ده؟ مش ده صوت الواد ادهم؟ ولا يا ادهم؟ ادهم ده توحه. خليك هنا، انت رايح فين؟ اطلع اطلع. اللي جابك هنا؟ وايه العربيه دي ورايح فين؟ رايح اجيب شريف. تجيب شريف منين؟ الراجل اللي كان في العربيه دي قال لي انه يعرف متن شريف. راجل مين؟ وشفت الراجل ده فين ولا تعرفه منين؟ قابلته عند الصيد. طب يلا يلا امشي معايا عشان اروحك على البيت. يلا. انا السبب، انا السبب، يا ريتني ما سبته ينزل. يا ريتني ما سبته ينزل. اهدي يا ست زينات، اهدي، ان شاء الله هيلاقوه. ايه لقيته؟ هو ما قالكيش راح فين؟ ابدا، ده نزل على طول. كنت فاكراه نازل يقف مع حد من اصحابه تحت البيت. حتى لو المفروض يقول لك على كل حاجه. اوعى عيل صغير يا بابلو. لا بس غلبان، غلبان، وقلبه قلبه زي قلب عيل صغير، زعلان على صاحبه يا عيل. ويا عالم، يا عالم، مين اللي ممكن يستغل ده؟ ما تقوليش كده يا عم، بعونا لا هيبات في حضنك الليله. يا رب يا رب.